احكي لنا عن الديو اللي جمعك مع الفنان خالد عسيري لأول مرة. أغنية جرولية هي أول مشروع اللي جمعني مع فنان عربي en duo، الفنان خالد عسيري من العربية السعودية اللي نحييه في هذه المناسبة. كنا دخلنا على اتصال بالنسبة للمشروع تاع الألبوم تاعو، وين كانت أغنية جرولية من ضمن أغاني الألبوم تاع خالد عسيري. عملنا المشروع هذا، هو في العربية السعودية، أنا في الجزائر، حتى vidéo clip كان التصوير تاعو كل واحد من جهته نظرا للالتزامات تاع كل واحد، وما كانش عندنا الوقت باش نتلاقاو. والحمد لله le résultat راكو شفتوه، le vidéo clip و la chanson. الحمد لله كانت ردود الافعال الايجابية تاع les fans تاع خالد عسيري وحتى تاع المتتبعين تاعي في الجزائر والمغرب العربي. هي تجربة أولى من نوعها تجمع بين فنان جزائري وفنان من العربية السعودية، وإن شاء الله تكون يعني ما تكونش المرة الأخرانية اللي يتلاقى فيها فنان من الجزائر ومن العربية السعودية. من الناحية الموسيقية كانت تجربة هايلة، وين مزجنا بين الموسيقى الجزائرية الإفريقية والموسيقى الخليجية أيضا. Voilà, donc c'était une belle expérience.